السلام عليكم. اليوم كنتواجدوا في لا ميزون ديال رونوف جديده. دونك غادي نهضر شويه على القصه ديال هاد اللوغان. هادي اللوغان 2021. اللوغان يتابع الشركه رومانيه بانت في 66 واشتراتها رونو في 99. المهم هاد اللوغان بانت اول مره في 2005 والجينيراسيون الاولى في 2005 والجينيراسيون الثانيه في 2013. الجينيراسيون الثالثه هي هادي اللي قدامكم ديال 2021. ولا معنا كيف قلنا الجيل الثالث ديال داسيا لوغان 2021. كما كيبان لكم شكل زوين مودرن، كاين واحد التحول كبير في المستوى الشكل الخارجي والداخلي مقارنه مع الاجيال السابقه. ولا لي زوبتيك كما كيبان لكم تبدلوا فيهم ولات على شكل ايغريك. ولا شكل زوين ديال لي زوبتيك. هنايا اللوغو ديال داسيا في الاوبتيك. هنايا لونتي برويار. هاد الفيرسيون اللي معانا الفيرسيون كونفور. ولا الكالندر جديد. شكل زوين صراحه، يعني واحد التحول كبير كيف قلت. وهاد اللوغان يعني من القدام يعني تقدر تقول تبان لك بحال سانديرو، حنا متفرقش بيناتهم حيت كيتشابهوا بزاف، صوف كو سانديرو ستيبواي عاليه شويه. فوالا هنايا الشكل يعني كيف قلنا تبدل، شكل زوين و يعني كاين واحد التقدم. هنا الجونت 16 بوس. لي بواني حتى هما تبدلوا، مبقاوش كيتحلوا يعني بديك الطريقه التقليديه. فوالا يعني سيارة عائلية اقتصادية بزاف، كلشي كيعرفها. هنايا الشكل ديال الباب ديال الريزرفوار يعني تبدل. يعني تبدلات 100%. شوفوا لي فو روج يعني لي شيف سانديرو. الشيف سانديرو 2021 غادي يبان لي بحال دونك يعني داسيا كاين واحد التقدم كبير. الفروج تا هما على شكل ايغريك، تا هما زوينين مخدومين. اللوغو ديال داسيا في الفروج حتى هو. فوالا داسيا حققت المبيعات ديال تقريبا 2 مليون سيارة اللي تباعت من نهار خرجت في 2005. دونك هذا يعني كيدل على ان السيارة مطلوبة بزاف في العالم. هنايا لي كابتور ديال ستاسيون اريير. هنايا كاميرا دروكيل. داسيا فيها 4 ديال الفيرسيون، 2 ايسونس و 2 ديزل. غادي نهضر عليهم بالتفصيل. شوفوا دابا الانتيريور. فوالا شوف الغارنيتير كي داير. هنايا الكوموند ديال لي فيتر و ديال لي ريتروفيزور، يعني مشابه ديال الكليو 5 وديال الميغان. هنايا لاكودوار ديال الباب مكتوب لكم يعني مغلفه بالثوب. فوالا المهم تحول كبير، يعني زادوا خدموا عليها مزيان، يعني كاين واحد التطور. هما ديال الكونتور انالوجيك. هادي هي الفولون ملتي فونكسيون، الكوموند فوكال. هنايا ديال الريغولاتور ليميتور دو فيتيس.
هنايا فيها لي فو، هاد الفيرسيون فيها لي فو اوتوماتيك، اليماج اوتوماتيك دي فو، وفيها حتى السوي غلاس. فوالا هادي هي الديتيكتور لوميزيتي، هذا ديال البلوي ديال السوي غلاس اوتوماتيك. هي الريغولاتور ليميتور دو فيتيس كيما قلنا، الكوموند فوكال، الفولون كوير. هنايا ايكرون تاكتيل، كاين هنايا بور اليو اس بي كيبان لكم. هنايا لي سورتي ديال الكليما زوينين مخدومين بيان ديسيني. هي البلانش دو بور حتى هي فيها التوب. هنايا هاد البوطون ديال فيغوياج دي فيغوياج. هنايا فوت في دي تريس. هنايا الانديكاتور ديال الارباك و ديال ستاسيون ديال الكاميرا دروكيل. كليما ديجيتال مكتوبه لكم. هنايا اليم سيجار. هنايا اسباس دونجمون تحط فيه التليفون وداكشي. البوط فيتيس مانيال 5. فوالا نشوفو الفواطاغون. هنايا لا كودوار لاتيرال بوني كرومي. هنايا لي سياج مخدومين توب ولكن مخدومين مزيان. كودوار سونترال افون ديال الشيفور. هنايا اليم سيجار ديال اللور. نشوفوا المقاعد الخلفيه كما شفنا 4 فيتر الكتريك. السياج كما قلنا مخدومين زوينين. المقاعد الخلفيه يعني كافيه. نشوفوا الكوفر. كوفر السعه ديالو 528 لتر يعني سباسيو. كيبان لكم مساحه كبيره. فوالا نشوفوا لا غوت سوكور. اللوغان فيها 4 ديال لي فيرسيون، فيها 2 ايسونس و 2 ديزل. ايسونس كتبدا الفيرسيون الاولى 111000 درهم، وفيها موتور 1 لتر تي سي او، فيها 100 شوفو افيك فوت فيتيس اوتوماتيك، وكاينه حتى مانيوال. والفيرسيون الاخرى في ليسونس كدير 136000 درهم. دونك في الديزل كاين كتبدا ليسونسيال 128000 درهم، والكونفور 139000 درهم. دونك فيها موتور ديزل 1.5 دي سي 95 شوفو افيك فوت فيتاس مانيوال 5. فوالا هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا استفدتوا، والى اللقاء.